ان شاء الله major مش ميطا. Voilà هذا هو الاباجل، هذا مليح كاع les champignons la gale جرح. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول good morning، اصبحنا واصبح الملك لله. صلوا على الحبيب المصطفى. الله يبارك مقنعين الزين. دعامين كاجا، دعام كاجا. ها هو واجد. الله يبارك. شون ordinaire، champ مليح. champ ماشي ordinaire خويا. عاد مليح ال champ ديالو. ماشي الله يبارك. كما نقولوا ماشي الفوق الفوق وماشي. الشاري يسمع. الشاري ما يسمعش. هايا. الشاري ديال الدار يسمع. هايا. يعني يسمعني انا كما يلقاش. Numéro التليفون كاين؟ كاين numéro التليفون. شحال numéro تاع خويا؟ 0556 0556 67 67 98 98 13. واش من جهة راه خويا؟ راني راه هنا بودوا. بودوا، مرحبا بكم. مهتم بالتصوير. الله يحفظك حبيبي. السلام عليكم. هنا كاين زوج سواف، اش قلت لي؟ زوج سوافج هنايا. هذا شحال عندهم كاجا؟ عندهم 5 شهور. 5 شهور كاجا. 5 سوافج 5 شهور كاجا. شحال دايرهم سوما سوافج هادوما؟ 800 الحبة. مسموعين؟ راهم يغنوا. الله يبارك. والتحتانيين سوافج ولا؟ وبلا تحت. شحال عنده في عمره؟ هذا عنده sauvage، عنده عامين. صح، sauvage عامين كاجا. الله يبارك. وال femelle؟ Femelle تاع العام. Femelle تاع العام. Pack sélection هذيك. تاع العام طالع عندك jeune خو؟ مربي jeune. الله يبارك. ما شاء الله. شحال دير كوبلا هكذايا؟ انا نقولوا 300 3 ملايين. Numéro التليفون كاين؟ كاين. شحال ال numéro تاع خويا؟ 0778 0778 14 14 99 99 44. واش من جهة راه خويا؟ مصطفى. سي مصطفى. يعطيك الصحة اخو، مرحبا بكم. مهتم يتصل. بارك الله فيكم. السلام عليكم. الله يبارك. عطاوك 700 في رمضان هذا. في رمضان هذا عطاوني 700. الله يبارك. Femelle شحال عندها عام؟ عندها عامين. الله يبارك. اي عيون ما شاء الله. Numéro التليفون عندها؟ 07 07 73 73 16 16 04 77 77 04 77. شو جهة خويا؟ الغاية. الغاية. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيكم. الله يبارك. السلام عليكم. شحال عندها في عمرها هذه؟ صافي مدورة العام في الكاجا. دار عليها العام في الكاجا. ايوا. مربيه sauvage. Sauvage. الله يبارك. بارك فيك الله. عطاوك 600 هذه. برا. Numéro التليفون كاين؟ 05. اصبر دقيقة نشوفوا الجاسب ومع داك لونسينا numéro التليفون. شوفوا الجاسب تاعك باش هكذا ندو التليفون على خطر. شحال راهو يدير الجاسب هنايا؟ زعما ساهموش. عندك هدايا. كاين واحد جاسب والاخرين كلاسيك. والاخرين واحد كلاسيك وواحد فيه panaché. هذا خرج في ال agate jaune intense. خرج من الجاسب. الله يبارك. ها ال numéro تاع خويا؟ 05 05 43 43 استغفر الله 42 42 34 43 28 34 34 صح. ايوا 28 ايوا والاخراني 43 43. ايوا. شو جهة اخويا؟ هنا بناجي بودوا. بودوا، مرحبا بكم. مهتم يتصل. صح حبيبي الله يحفظك. Les hommes نبداو بالكلمة الواعره، يتصل بالسوق. donc نكمل مع اخونا هنايا ونجي خليهم نشوقوهم نشهيوهم باش نجيبوهم بودوا. شحال في عمره هذا الشباب هذا؟ 3 سنين. الله يبارك. سمعت قلت له تيوا واطي في الباب. يبدا بها. الله يبارك. شاري يسمع كي يجي للسوق. ايه يسمع. هيا مرحبا بكم في بودواو مقنين الزين. الله يبارك. يعطيك الصحة عمي. نروحوا نشبكوا لهذاك direct. ما شاء الله، الله يبارك. تشوف في مال هذيك الطالب. شحال في عمره الشباب هذا؟ 5 سنين. الله يبارك. شون شباب شاري يسمع. numéro téléphone كاين؟ شحال numéro تاع خويا؟ 07 93 21 46 46 33. شو جهة اخويا؟ باب الواد. مرحبا بكم، مهتم يتصل كليمات فرونس باب الواد. بارك الله فيك حبيبي. الله يبارك. شحال عنده الجان هذا؟ عنده شهرين كاش. شهرين كاش السوفات. الله يبارك. ساوموك ما ساوموكش؟ سموني 6. ساوموك 600. الله يبارك. والاخر ساوموك 800. هاي نسيت. خليه يشوفوا من بعد نضربوا عليه. والوقفه هذه خليه يوقف. ما شاء الله. معليش، يلا اطلع اطلع. الله يبارك. دوك يطلع دوك جاي تعرف. قاموا له اللي تهلا فيه طلعت. هاي والله. الله يبارك. هذا ثاني سوفاج هذا. ثاني عنده كاش. عندنا عام كاش. عام. الله يبارك. سوموك 800 هذا. طاولو 800. او يروباسي لاباس ما شاء الله. الله يبارك. الكلمة الوعرة هي اتصل بالسوق. اتصل بالسوق. الله يبارك. يعطيكم الصحة خوتي. الله يبارك. ما شاء الله. سوموك في هذا 1500 سوموك، 16000 دينار جزائري. ما شاء الله. numéro téléphone عنده؟ شحال numéro تاع خويا؟ 06 66 29 44 39. شنو جهة راه خويا؟ بودواو. مهتم يتصل. مرحبا بكم، يعطيك الصحة خويا. في تاع خونا مول الميلي طاولو. شحال طاولك؟ طاولو 7. 7. الله يبارك. ما شاء الله. يعطيك الصحة حبيبي، بارك الله فيك. السلام عليكم. خلينا الزين. واش بيه مش انت هكذا؟ الدواء تاع القملة. Ça va خو، خدم هاد العام ولا والو؟ مانيش الاول. الله يبارك. ساوموك ما ساوموك؟ مازال numéro téléphone عنده؟ كاين. شحال numéro تاع خويا؟ 06 06 76 76 26 26 14 14 56 56. يعطيك الصحة اخو، بارك الله فيك حبيبي. الله يبارك. شحال في عمرو الجان هذا؟ عنده 5 شهور. شحال؟ عنده 5 شهور. 5 شهور كاجا السوفاج هذا. الله يبارك. ساوموك ما ساوموكش؟ ما ساوموش. عمروزي ويغني عندك؟ ما نكذبش عليك خويا، ماشي ما سمعتوش؟ مازال ما سمعتوش، ما غناش. الله يبارك. شحال عطاوك؟ شحال ساوموك؟ مازال ما ساوموك. ماكش داير له سومه؟ واش داير؟ منين جات؟ numéro téléphone. كاين numéro téléphone. شحال خو؟ numéro تاع خويا كاين؟ اجبد الهاتف. السلام ورحمة الله. نعم lancez lancez. 05 59 78 78 88 88 51 51 51. مهتم يتصل. بارك الله فيك حبيبي. يعطيك الصحة. قسموها شغل. ربح له ربح له. التالي خويا قسموها من التالي رانا في شوف. اقسم بالله مال 2019. دل الخير. انا ما كيما نقولوا ما عندي حتى فايده. كيما قال ما كنت جاي ليها في المال. ما كنت جاي ليها. انا نشوف la santé تاعو مليحة، قلت له وديها لي زوج. اتكل على ربي. خاصو الدوش، خاصو انا مانيش متهلي فيه، لا خاصو. حتى حسبتو femelle انا كاع. ايه، مع الاول كان mâle، حسبته femelle، ما كي ما شي شفتو بلي مهيون شويه. مهيون. خاصو تدواش، خاصو. الله يبارك، 2019 باكا. مليون. هذا واش عنده السيد، ما تزيرش على 100,000. واش كاين في تجيبهم لك؟ واحد، زوج، ثلاثة، تزيرش 200,000، ما طرقتش على البيع. 6، 7، 8، 9، 10، واش فوق 10. هذاك واش عنده السيد، الله يبارك. ادعي له بربح. الله يبارك خويا، جرة الجرة يا خو، بربح عليك. صحيح، بارك عليك، صح خويا. تهلا فيه برك. ها البيع مباشرة. خويا صباح الخير، هيا ما كانش شاري هنا، هيا زيد ال deuxième. الله يحفظك يا بربح عليك. هيا فيك حلوشه، طلعي. شالبونيه هذه. اه شابه، الله يبارك، ما شاء الله. حوالي 750 وهي تباطاي مع الوقت. عطاوك 750 وراهي تباطاي عليهم، ما شاء الله. مازال ما خيرتش ال mâle. مازال. الله يبارك. numéro téléphone عندها؟ كاين. شحال numéro تاع خويا؟ 045. 045. 02. 02، حبيت تحكم بلاصتها ما حبيتش، 02 اه. 00 65. 00 65. واش من جهه راه خويا؟ بودواو. بودواو toujours. مهتم يتصل، مرحبا بكم. الله يبارك، يعطيك الصحة حبيبي، بارك الله فيك. واش به ال jeune هذا؟ من الشوتي مليح هذا؟ ها قمله واقيلك. لا لا، طاح سقاط. هذا تاع هذا sauvage، هذا يبان اه. الله يبارك، شحال عنده كاجا؟ خمسة. خمسة، الله يبارك. سومو مسموع؟ اسمع. اسمع، هذا ماشي صندوق مغلوق، تحل. وهدايا؟ هذا تاع العام. الله يبارك، كيف كيف sauvage مربي؟ لا لا، jeune. طالع jeune عند خويا. رقم الهاتف عنده حبيبي؟ ما كاش. ما كاش، اتصل بالسوق. بارك الله فيك. رانا نشوفوا كناري لوتين. الله يبارك، تاع العام هذا المقنع، سوموك مليون. الكلمة الوراء، اتصل بالسوق بودواو توداي. بارك الله فيك حبيبي، اللي ما شراش يتنزه. على كل حال يعطيك الصحة اخو، الله يبارك. غير الزاوج برك. ما صورناش حنا. لا لا، غير الزاوج ها. لا لا، كنت قاعد، لا لا لا. لا لا، هايل، الله يبارك، ما شاء الله. الحلقة. لا ما ربي يعاونك، ربي يعاونك، الله فيك. ما كنت تكون قصرها هكذا حتى ن demander. الله يحفظك يا اخو، صحيح، ما شاء الله. شحال في عمره الشباب هذا؟ 3 سنين. 3 سنين، الله يبارك. انا كي غادي نخلي انا هو كل شيء بطايق. الله يبارك يا، c'est normal. واحد يقول بابا انا واحد. ما شفتش. عام واحد. شوف شوف، ما شفت، ما تبانش مليح. وشنو هو؟ ما traité انت ما traité توش تو. واش تهضر معاه؟ ما traité توش، طايحين طبا كاع. واش تهضر؟ تقول له دير روحك كما قال الاخر بغل واستغل. هذه. لا لا لا. numéro téléphone عنده؟ عنده لا. شحال numéro تاع خويا؟ 05 50. 05 50. 55. 55. 31 23. 23. 31. واش من جهه خويا؟ برج كيفان. برج كيفان. مهتم يتصل، مرحبا بكم. بارك الله فيك يا، ما شاء الله. major مش mutation رافد هذا؟ double rouge. double، خلينا من double rouge، ماشي رافد mutation. لا لا، ماشي رافد. Classique، major classique، double rouge، الله يبارك، ما شاء الله. خادم شويه. واش من عام هذا؟ يكون كبير في l'âge هذا. كبيره. تاع الجزائر ولا جا من هيك؟ لا لا، سموه جاي من هيك. جاي من هيك هذا. جاي من هيك. لا، numéro تاعو؟ 07 77. 07 77. 34. 34. 81 87. 81 87. مهتم يتصل. واش من جهه خويا؟ بومرداس. بومرداس، مرحبا بك، بارك الله فيك خو. 7 دقيقة، ما شاء الله. صور زيد، يعطيك الكوستا هكا. Voilà قبيح. شحال في عمره هذا؟ واحد 8 mois. الله يبارك. يبارك. مقنين صافي. مقنين صافي. Numéro téléphone عنده؟ ها. Numéro téléphone عنده؟ عنده، normalement نعطيو ال numéro téléphone تاعو، marqué له. شحال؟ 05 59. 05 59. انا 64 47 10. 64 44. لا لا، 64 47 10. اه 47. 67 47. عاود شوف. عباك تلفتها لي، 64 67 67 64. خلي نقرا ما والو. سمعتي واطي. خليه خليه وصوروا، خير جاب لي ربي، ما تقلقش. معاش ديروا numéro. مالك نديرو خلاص. 05 64 05 05 59 64 47 64 47 كيس 10. 10. انا ما غلطتش بصح على مثل. لا ما سمعتش الرقم الاخر، ال deuxième مليح. الله يبارك. يبارك فيك. الله يبارك. صوت وصورة ما شاء الله. الله يبارك. يعطيك الصحة أخو، بارك الله فيك. السلام عليكم مصطفى، لاباس خويا؟ مرحبا اخو. راكم مليح؟ لاباس الحمد لله. ça va؟ لا لاباس، ça va الحمد لله. الاباجل voilà، هذا هو الاباجل. هذا مليح كاع les champignons، la gale، جرح. ça va خو؟ كاش؟ والله لاباس الحمد لله. كاين الراد ميدوكس راهي مليحة ثاني تاع peau noire. الميدوكس مليح، الميدوكس. راه هاي في peau noire. كاين تاع ادي تاع محمد ثاني مليحة مع ارسيلينيو. كالكي ماكس عندك؟ ها؟ كالكي ماكس. لا. السلعة شوية راهي ناقصه بار الكابا. يخصو هذا fongizone كاينه. يخصو fongizone. كيف هاي كاينه في بودواو عند مصطفى. كيف اوكسيكولين فيرباك. voilà اوكسيكولين فيرباك. traitement efficace تاع الكبده. longue durée بصح مليح. fongizone. fongizone bien. الله يبارك. ميغا بكتيريا. مصطفى عنده numéro التليفون؟ 05 51 05 51 00 00 63 63 92 92. مرحبا بكم. تخصو حاجة ولا يعيط؟ مرحبا. surtout صحاب ال fongizone اللي تحوس ناس على ال fongizone كاين هنايا. ارواح مصطفى يبيع لك ماشي مشكل. قرعه، tube، دوزه. كاينه دوزه تاع 50 هكذا صغيرة ولا باس فيها 3 مليلتر. تخدم بها ما شاء الله. خلاص. وغادي تشربها direct. الله يبارك. فعالية تاعها كي تشربها direct خير، انا نديرها في الماء. الله اعلم كل واحد كيفاش يستعمل. لا 3 jours سيوها 3 jours ما شاء الله، شربوها لهم direct. قطرة direct. لازم يكون في الماء الاول، هذاك وين بداه المرض. لا ما يكون مهلوك عادي normal، يكون عنده avancé normal عادي. على كل حال يعطيك الصحة مصطفى، بارك الله. هيلا 3 jours. الله يبارك. مع لو كيستعملها في الماء كانت l'efficacité ناقصه شوية. كاين اللي ما نجحتلوش في الماء ما عرفش يديرها. بالك dosage. والله دار كمية شوية زعما 5 قطرات ماشي حاجة. par contre كي تشربها 3 jours c'est bon. بارك الله فيك. صحة مصطفى. صحة مصطفى، الله يحفظك.